ايه لازم. Bon, Mamino, comme toujours, à la hauteur. Bonjour. Voilà. Bon, صباح الخير عليكم. حنا رانا ماشيين لباتنة، précisément المروانه ان شاء الله. اني انا امين ولا الخايشه ولا راه وينك؟ راح نديرو زعما فيها Randonnée. Randonnée مليحة ان شاء الله مع الجماعه، جايين لاحقين ورانا في البيت فقراء. مشي عندي للدار بالضيافة، دوا هو وقال لي يا معتزلي ما نآمنش في بعض السلام، ما نشرك عنك شي طعام، تمأكلك عني حرام، انت قاضي خداع، روح في حالك، صد عليا صد عليا. اش القاضي دا يكون مثلك؟ جيتي خباز ودخل القصر كي الباز، يا بن هوجس غالية جس غالية، تجرى بين العشيق والنبي والحراز، حراز حكيم من الحكاز. Bon، حنايا وصلنا للسباخ، ها السباخ ساعة. كيف اسمها البلاصة هذه؟ اسمها السباخ. كيف اسمها البلاصة هذه؟ اسمها السباخ هذه. هذوما السباخ، طريق باتنة. هنايا زعما كاين سبخات تاع الملح، دير الملح كيما قال لكم. The master of my sea, oh, ooh. The master of my sea, oh, ooh. I was broken. Bon، كالعادة افضل partie في الرحلة هي القضية. انا دخلنا ال supermarché كيش ما نافيغيو. ها لا للمنتجات الفرنسيه، قولوا. لا للمنتجات الفرنسية، قاطعوا فرنسا. فرنسا. انا هاو حبيبي، ها انا اللي يعرف يتباب الميزان، انا اللي يعرفني. لا نديرو complet. انا اللي يعرفني يعرف بلي هذا هو حبيبي. جيب مونيكا. بش بش روحي بش بش ولا تقطع روحي. رايحين، هي رايحين مروان ان شاء الله. هاي اللومجه، هاي اللومجه، مأكولات الشهية كاملة هنا. زيد نحط. وهي انا ماما حنا نطلعوا في الطوموبيل، mais حنا كاع حرنا في البوس. صامتين. اسمعوني صغير صدقنا بلايص ورانا قاعدين اللي جاو الدخان هادو اخرين مسلكين بلايصهم. سلك مؤمنة، سلك السيد، عطية 130. عطلنا مؤمن. هذه بدا نحاسبوا عليها. Bon، vient d'arriver البلاصة العالية، العين المكان، le sommet تاع مروانه، الجبال et tout derrière moi. Bon، le petit déjeuner. صور هذا، صور هذاك، فهار مني وهار بالكاسكروت. الغدا تاعنا كلاه لنا في الطريق، الصباح هو يدير في الكاسكروتات كاشير. Vient de commencer ال randonnée تاعنا. Je crois كاين واحد 10 كيلومتر parcours، 10 كيلومتر presque on doit le faire. Va crever monsieur. هذا il va crever، moi non، moi non. ربي يقدرنا ان شاء الله. وهذا creva خلص، هذا جاي مكروفي. راهم الجماعة هنا كثر خيرهم قاعدين يخدموا في الطريق. هذا نبات الاستبس اللي من يعرفه. ها هو نبات الاستبس. هذه قال لكم في عمرها presque 1000. 1000 عام. 1000 ans، 1000 ans، مش تاع الطليان. شو قد ما وين هو؟ 31 مازالت لنا بالك واحد باليش يبدا plus. درنا une heure de marche، لحقنا 10، دركا راهي 11 et quart. مازالتنا واحد المشية تاع 5 ولا 4 كيلو، ان شاء الله نلحقوا le sommet. قدا رانا altitude؟ 1850. 1850 خاوتي، ها ومازال زعما ما لحقناش، مازال لنا الطريق. وقت مبارزه في الجبل. دخيتك دخيتك ما قدرتيش. سمعتوا واش قاعد يقول؟ قال لك ناكلوا ال dessert خير الماكله. وزيد ال dessert شو في رايكم؟ راهو ال banane، حب يضرب ال banane قرد. كيف ال banane؟ oh le banane. الشكاره والقرايه. ال banane والحوايج هادو naturels مليحة كي نطيشهم في الطبيعة باش يزيدو يمتو. نوضي يا banane هي. هم حين يتكرموا يكتبوا اسمي في القمه، في ال sommet. ها خونا وليد قاعد يشرح في الشاو. وعلى سماوه هكا؟ سماوه لانه الكلمة تاع تيشاو معناتها قرون. قرون. ايش بالشاوي تسمى قال قرن تاع قرن. قال كبش ولا تاع نسميوه ايش. الجمع تاعها تيشاو، جبل تيشاو، ال sommet تاعو 2138. الله يبارك. إيه. اللغم. معناتها؟ كهف العجوز. اللي هي ها هيك البلاصة هذيك الفوق، اللي هي ها هيك سماوها عليها. إيه. هاي تبان منا ولا؟ كاين هنا الشالي هذيك ما تبانش حتى كيخرجوا من هنا. كاين واحد الشالي هنا تاع les forêts، الغابات. إيه. داروه في 1984، 84. كانوا يجيو فيه حتى القريبات هنا وقت في الطلاين والفرونسي، دوكا راح تخرب. Les imbéciles numéro 1، numéro 2. هنغاري هنغاري منجاري. منجاري خبازي مع شوية فيديا وقاعد يقص فيه. vive اللمجه، تحية الاكل. هادي بلاكا، bon جماعة ils ont décidé باه هي يمونطيوها الفوق. Bon عندنا خونا منا ويقول لك بلي Président de l'association d'Amasma. ها عاود لهم. معكم فؤاد بوترعه، président de l'association de l'Amasba مروانه. رانا رايحين دركا ل sommet ايديسان 2138، وكيما رانا نشوفوا من هنا مقابلنا c'est sommet تاع رفاعه، sixième sommet في l'Algérie، 2178. الله يبارك. ايه وكتا نزورو هذيك ان شاء الله؟ اوا ندير لها programme فيها تما ce qu'on appelle les grottes الخلوث. هذاك مازال ما ديكوفراوش. En plus يقول لك parmi les grottes اللي جايين في الصوف، كيما يقول لك في les sommets، ياك معايا ولا؟ ايه، اللي فوق. جاي في 2150 هو حاجة كيما هكذا. هذاك مازال ما ديكوفريوش، ان شاء الله نديرو possible تاعنا نديكوفريو. ان شاء الله يعيطونا برك حنا نجيو. علينا مامين وخونا تكرم علينا شوية، شكرا اخويا. شغل في فيلم الرساله. يعطيك الصحة. Le voilà، ها هو. اجبدو اجبدو بالعود اجبدو. هاي الاخرى صغيرة هنا، هادي شامبينيون ذره، هادي اللي ياكلها يولي فرعون. وهادي اي مع بناتها هنا. ايش قالت لك؟ هي قاعدة تسلق في السمت، حاجتوها. المهم هرب لنا قبيل بالماكله وجاي بها دركا. امين حبيت يقرنا في الكاشير، قال لك ما عنديش، واو ترنك عنده. اجبد اجبد نشوفو. ها هو. شمو شمو. حنا نطلب منكم حاجة برك، تقولوا شكون يحل مشط لكم شعركم في الفيلم. عافاك. وانت شكون اللي؟ ربيعة. ها الغدا تاع الزواوله، حنا قاعدين كي les gourds. Enfin مامينو مسكين الحق مصباح هو يسوفري تحتها. ما بقاش اخويا. التونه اللذيذة الشهيه. C'est bon، لحقنا le sommet. Voilà. هم جماعة هنا قاعدين يصوروا مع Ah oui. هذه طلعوها الجماعة، حبوا يديروا هنايا زعما soi-disant يديروا بلاكا في البلاصة الخالدة هذه اسمها الاخرى جبل ثيشاو. ثيشاو في بلازما. قمة إذيسان. قمة إذيسان. تسمى هذه فيها 2138، العلو تاعها 2138 متر. Congratulations. Voilà. ومعنا خونا مامينو. الله ينورك. خونا مامينو، واش تحب تقولنا؟ رانا في un endroit vraiment majestueux qui coupe vraiment le souffle. La forêt des cèdres. رانا في le parc national de Belezma, la wilaya de Batna. Une vue, voilà, نعسله منا. Panoramique. Voilà. Vive l'Algérie. Vive l'Algérie. Paradisiaque ولا مش paradisiaque؟ Ah, bien sûr. Raciste sectariste. Comme toujours. Comme toujours. Bon، راه ما تغدينا الله الله. درك برعاية الطيب رانا راح نقيلو، راح ندير فيها قايله الله الله. Sieste بالقدر. راكم قاعدين تشوفوا الله الله، شي ما يخصني. هذه جنة هذه. Bon، درك طلعة هبطة vraiment واعرة. والطلعة طلعتوها والهبطة منين درك؟ الهبطة لازم équilibre برك. Déjà شي شوية. هبطة tellement واعرة. Tellement واعرة، لازمنا نخدموا. لازمنا، لا لا، لازم نخدموا بالفرانات، الريح كي معمرين برك. والله لازم الفرانات هي. لازم تولي اللور. كاينه منها. لازم صباعك. Finalement on vient d'arriver لل bus، الحمد لله. درك البيس هذا حيهبطنا للطوموبيل، والطوموبيل حاسدين روحو. وهذا هو الشاموتي غدا الكبير.